نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع الشيخ خالد الجراح وقع اليوم عقد صفقة طائرات يوروفايتر مع وزيرة الدفاع الإيطالية السيناتور روبرتا بينوتي، وشمل العقد شراء 28 مقاتلة من الجيل الرابع، حيث تعتبر إحدى الطائرات الحديثة المتقدمة في مجال الطيران. وقد استقبل أمير البلاد الشيخ صباح الأحمد بقصر بيان الشيخ خالد الجراح والوزيرة الإيطالية والوفد المرافق لها، وذلك بمناسبة زيارتها للكويت.